السلام عليكم. تخيل تبيع منتج واللي يشتريه يبدأ يبيع لك من غير ما ياخد ولا مليم. اللي انا بكلمك فيه ده مش خيال خالص، ده اسمه ايه؟ ده اسمه وورد اوف ماوث او التسويق الشفهي. بمعنى لما تقدم خدمة او منتج ممتاز العميل بيرشحك بنفسه لناس تانية، بس الشطارة انك تخليه عايز يرشحك وحابب ان يرشحك انت. طب ده هتعمله ازاي؟ عن طريق 4 حاجات مهمة جدا هقولك عليها. اول حاجة، فاجئه بجودة أعلى من توقعاته. طب تاني حاجة، خليه يحس إنه شخص مميز. رقم 3، اطلب منه تقييم، خليه هو اللي يقيم المنتج بتاعك، ولو عنده أي حاجة عايز يتكلم عنها اسمع منه كويس جدا وحاول ان انت تطورها. وبعد كده شجعه انه يشارك التجربة بتاعته، ولو تقدر كافئه على الترشيحات دي. كل عميل مبسوط على فكرة بيساوي مسوق متحمس جدا شغال لحسابك من غير ما ياخد ولا مليم. بس عشان خاطر تقدر تظبط كل الكلام اللي انا اتكلمت معاك فيه دوت، في حاجه مهمه جدا لازم تظبطها قبل كل ده. وهي ايه؟ فكره الريليشن او العلاقه اللي ما بينك وما بين العميل. ازاي تحول العميل دوت من انه مجرد شخص بيجي يشتري من عندك لانه شخص بيثق فيك جدا، بالعكس كمان ده ممكن يبقى صاحبك في وقت من الاوقات. ازاي تقدر تعمل كل الكلام دوت عشان خاطر يبدا يرشح لك كل الناس اللي في قائمه معارفه؟ هقول لك الفيديو اللي جاي. عشان كده لو بتشوف الفيديو ده على يوتيوب اعمل سبسكرايب دلوقتي وفعل زر الجرس واستنى، عشان عندنا سلسلة شورتس قوية جدا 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 عن التسويق والمبيعات، هتخلي المبيعات بتاعتك تضرب للسما.